هي هذيك الخانزه هي مرض مال ديال امواد الخانزه حبه مرض مال قتنا صاحبي مالك انت اللي سايم ولا صافي وكتشوف الخانزه صاحبي هي اللي كتجبدنا ولا ما عرفش شنو هو صاحبي صافي قريب جاك شوف لي الميساج صيفطات لي وقلا الحبيبه راه داك الرواس اللي انا نشوف انا عارف كاتبات لك هنا ان كانت لي وي صافي قالت لك تتبغيك وكتموت على كاسافي وتهلا فيها تهلا فيها ويلي والله تهلا فيها تهلا فيها صافي وكذا انا نشوف دابا هاك شوف لي دابا لي معور هذا الميساج انا نشوف لهنا ادي سهله ديرو شارج مواق قالت لك صيفط لي تعبئه صافي صيفط لها شي تعبئه ويلي انت دير لها ريشارج حبيبتي ولا ما فيها هي تهضر معايا بعدا وسير سير دير لها شي 400 لا لا الدمدومه صيفط لي التعبئه انت الدمدومه الاخر شوف انا حبيبه واش لك الريشارج وصلني الدميديمه ديالي مالكي انا مشيت في المغرب دابا في السعودي اللي فقد اثر الخانزه مين بنيجازنا والله يا خويا بخويا هو بيزاجنا الدمدومه ديالي انت بدك تشتري الدميديمه